يعني المسالة هذه دابا اولا الوداد رفضت ربما هذا الدوري، حيت الدوري دابا ما غير الشرك من اجل المشاركه، الدوري خاص يكون مربح. بغيت تخسر فيه 300 مليون ويعطوك 100، خاص غير تشارك فيه. دابا الناس راه كتقلب، كتخدم مقاوله دي الا غادي نمشي لل Champions League غادي نمشي ليها لان فيها ارباح، نمشي واحد الدوري غادي نقصر فيهم يعطوني coupe ولا ميدالية، راه بعدا ما ندير بها نقول لك نيشان نمشي ندير tournoi ديال تيفي احسن ليا منه. ما عرفتش هاد الدوري ديال شمال افريقيا واش فيه شي فلوس ولا ما فيهش ولا لا. حنا ما تبلغنا حتى بشي حاجة، وحنا نمشيو كيما هكا، الا ما كانش فيه شي حاجة اللي نربحو فيها ما نديرو بها، حنا غير باش يأتوا بينا وداك الشيء ما نديرو بداك الشيء. حنا واخا كون يجونا حنا غادي نقولوا لا، حنا ما عندناش الامكانيات لا المادية ولا البشرية باش نلعبوا على اربعة الواجهات. ربما الوداد بغات ت concentre على واجهه وحده ال Champions League، ولكن البداية ديال العام ال championnat ديال الكاس بادي تبدا تما، راه كل واحد تختار، راه صعيب تمشي في كل شيء ولانه ماشي مهم. تنظن انا ماشي مهم لما اربعة الفراقي ولا هذا ماشي مهم. تما الصدى ديالو راه بارت ما كاين حتى شي حاجة كاع، donc ماشي شي دوري مهم. الوداد certainement بغات الجهود ديالها تجمع باش تمشي في واحد، وهادي كنت حنا بحال داكشي حنا خياط، انا ما نبغيوش على بالك هكا يختارونا ما نبغيوش.